بعتقد انه قليل جدا يلي من جيل الثمانينات او التسعينات اللي اذا سألتهم شو افضل البرامج الكرتونية العلقانة بذاكرتهم ما يذكروا كابتن ماجد. وبعتقد انه واحد من الملهمات العديدة اللي لهلأ شريحة كبيرة من الشباب بسببها متابعة وبشغف واحيانا لدرجة مدهشة لأدق التفاصيل لعالم كرة القدم. خسارة، كانت تسديدة رائعة. تبا تستطيعون الاستمرار يا شباب، أنا قادم. فواز قد عرفته، إنه فواز المدرب البرازيلي لاعب قلب الهجوم للفريق الوطني البارز. أنت يا ماجد، إنها لك. رائع، هدف. ماذا؟ تبا لقد أفسد اللعبة. انتبه. بس ليش بنتابع كرة القدم؟ وليش بشجع الفريق أو المنتخب؟ ليش المشجعين بينفعلوا كل هاد مع أحداث المباراة؟ وليش أحيانا بيصير في عنف وأحيانا تانية انهيارات وبكاء؟ وليش بالأساس هالهوس بفريق كرة القدم بذاته طوال حياتي؟ خاصة أنه الفريق ذاته عم بيتغير دايما، حتى الاسم والشعار أحيانا بيتغيروا. هذا التشجيع والولاء الدائم يبدو غير منطقي أبدا، لكنه مع ذلك يحمل منطقه، لأني بالحقيقة بشجع نفسي أو حالي المتماهية بهالفريق اللي نفسيا صار امتداد لإلي، واللي بثق بقدرته يمنحني أكبر قدر من شعور الانتصار السريع مثلا، بعيدا عن شعور الخوف العميق من الهزيمة أمام تحديات العمل، الدراسة، العلاقات أو العملاقة اللي اسمها الحياة. أصعب وأصدق حقيقة فيها أنه بالنهاية راح أذبل وأتضاءل وموت. وخاصة أنه ربينا بمجتمعات ضعيفة، وكان عنا آباء وأمهات دائما بيذكرونا بأهمية شيء بنظرهم أساسي جدا لحياة جيدة، المتعلق بضرورة تحصيل أعلى العلامات والمراتب والشهادات. وكلنا كان عنا أساتذة كانت تمدح اللي بتسميه شاطر وتذم اللي بتسميه كسلان أمام الجميع. للأسف نظام اجتماعي عالمي قائم على التنافس والجدارة كصفة أساسية للحصول على عيش جيد أو مكان اجتماعي مقبول. بينعكس هالشي بطبيعة الحال بالبيت والمدرسة من صغرنا، مع فوارق طبعا، انه مثلا في اوروبا او كندا او اليابان في دول محترمة بيحكمها القانون، وفي انظمة اجتماعية بتحاول تعتني باللي سمته ضعيف لانه قرر يعيش برا هالنظام القاسي. منلاحظ هذا التورط الذاتي باللعبة كمان بمدى الخوض مثلا بتفاصيل صغيرة او هامشية، مثل حالات تحكيمية معينة تبدو أحيانا كأنها مسألة حياة أو موت، بيضل الخلاف حولها لسنين طويلة. في ناس مننا بتصر بعصبية وبدون أدنى شك مثلا أنه هي ضربة جزاء وأنه هو شايفها بوضوح، وغالبا ما أنه كذاب وفعلا هيك شايف. بس لأي درجة حكم موضوعي؟ لأي درجة هو بعيد عن انحيازاته شديدة الفعالية؟ ولأي درجة أصلا بهمه يكون موضوعي؟ الفريق الآخر أيضا ما عنده شك إنها ما بتصير ضربة جزاء، وبيكون في بحث حسيس عن أدلة لدعم حكم تم إصداره أصلا وبسرعة بدون أدلة، مثل وين كان موقع الكرة، ليش شال قدمه فورا، زاوية الحكم أو الكاميرا وشلون أصلا شافها. وبإمكانكم وضع نفس العدسة اللي عم نشوف من خلالها جدالات كرة القدم مع جدالات أخرى كتير وأحيانا أكثر جدية واتصال، اللي منها السياسية، الثقافية أو حتى العلاقات الشخصية، وحتشوفوا نفس الآليات والانحيازات وغيرها من أمور قد تبدو لمشاهد من بعيد كنقاش منطقي مشوب بشوية حماس
تجاه موضوع تافه، لكنه نقاش غارق في الذاتية يدعي فيه الفرد أحيانا دور المظلومية، وأحيانا أخرى دور البطولة، أحيانا يتنمر وأحيانا أخرى تانية يتعرض لتنمر، عصبويات وعصابات. هالمكان التافه حقيقي جدا، وحقيقته نابعة بمدى تورطنا فيه. اللي ما مصدقني يراقب أي جروب على الفيسبوك بيحكي كرة قدم مثلا، ويبدو بالواقع كل ما شعرنا بظلم أو خسارة داخلنا ضمن سياقات الحياة الصعبة اللي منعيشها يوميا، كل ما زاد هذا التشبث واللامنطقية في التشجيع والانحياز. كل ما انحرمنا حياة كريمة وفرص عمل عادلة ومتوفرة للجميع، كل ما انحرمنا كرامة وشعور بالتقدير والمساندة، كل ما بحثنا عن لحظات خارجنا نتشبث فيها تعطينا شعور جيد، ولو كان من خلال هدف للاعب ما بيعرفني بيجيب بطولة لفريق ما بيحكي لغتي ببلد بحياتي ما زرتها ولا بعرف عنها شيء. هذا التعلق والهوس له وظيفة إذن. غالبا فكرة التشجيع نفسها بتبدأ بذكرى جميلة لهالفريق أو تأثير أخ كبير أو حدا من العائلة أو الأصدقاء بالمدرسة. ممكن طبعا يكون التشجيع بالعكس لفريق ند للفريق اللي بشجعوه هالمؤثرين هدول كرد فعل نفسي أو متمرد له أسبابه ومساراته النفسية الخاصة، مثل تفضيل الوالدين لطفل على الآخر مثلا، أو تجاهلهم المتكرر لتنمر أحدهم على الآخر. وطبعا خيار التشجيع مثل كتير من مواقعنا النفسية اللي بنتموضع فيها وبتضل معنا طول العمر. هذا المزيج من التماهي وتعويض الخسارة فينا نشوفه بوضوح بردات فعل الجماهير. وقت الفوز الأنصار بيحكوا بصيغة الجمع: فزنا، هدفنا، لاعبنا، إلى آخره، أو اللي بسموه علماء النفس اختصارا ببيرغ Basking in Reflected Glory. عكس وقت الخسارة محاولات الانفصال ولو مؤقتا عن الانعكاس الذاتي بتكون هي الطاغية، وهون بتكتر مفردات هن المدرب، اللاعبين، الفريق ما كان عنده خطة، أو اللي بسموه اختصارا علماء النفس CORF Cut Off Reflected Failure. كرة القدم تحمل كمفهوم رؤية تنافسية وذكورية للحياة، وعلى الرغم أنه كتير بشر بيشوفوا قيم إيجابية لهالتنافس، خاصة المتعلق ببناء الحضارة والتقدم التكنولوجي وما إلى ذلك، بتمنى ينقصنا كتير من هالتنافس على حساب قيم تانية مثل التضامن والتعاطف مع بعضنا والإحساس بالآخرين. بلقطة ولحظة ما كرة القدم أشبه بحلبات القتال القديمة يلي مع مرور الزمن الإنسان تخلى عنها وما عاد بده بشكل مباشر وبغرض التسلية يعيد عيش صراع ودم وموت. لكن نشوة الانتصار والفوز شبيهة جدا بتلك القديمة، تهليل الجماهير وصياحهم الأدريناليني كأنهم هم ذاتهم البطل القوي القادر على سحق منافسه. النساء تعرض أجسادها فرحا بالمنتصرين وما إلى ذلك. في أبحاث منيح بتدرس تحفيز أو تثبيط هرمون التستوستيرون بكثرة أثناء المشاهدة، مثل هاي الدراسة ب 1998، واللي لاحظت أن الرجال اللي حضروا مباراة لفريقهم المفضل ارتفع أو انخفض منسوب التستوستيرون حسب الفوز أو الخسارة، بينما معدلات الهرمون حافظت على مستويات الطبيعية لما شاهدوا مباراة ما كتير بتعني لهم. كرة القدم ذكورية لأنها بتستبطن الصراع كان على الغنيمة أو الفريسة أو الموارد أو حتى إثبات القوة لغرض القوة فقط والسيطرة وإخضاع الآخرين. مهمة على الأقل صرنا من 4000 سنة قبل الميلاد تنسب غالبا للذكور، وكأنما آلاف السنين تحمل طبعة الجينية فينا، لكنها هزبت بشكل أكبر، وطبعا صار في شكل حديث للدولة تحتكر العنف لوحدها، واستبدلنا الحلبات الحمراء الدموية اللي بيتم فيها مطاردة البقاء والشعور بالحياة إلى حلبات خضراء يتم فيها مطاردة كرة دائرية أو بيضاوية أو غيرها من الرياضات الجماهيرية. ومثل ما بفهم جدا انتقاد هالتشبث بشيء بعيد عن الواقع وتنافسي بهالشكل، عندي شعور دائم انه الاخرين لازم يفهموا هالتشبث ذاته، لانه الحياة صعبة ولانه هالتشبث سريع وسهل متوفر دايما مع تنوع رهيب، خطط واستراتيجيات، إضاءة ونجوم، حكاية وأساطير، وحتى جمالية ومتعة.
التنافس مجرد جزء من حقيقة تعلقنا بكرة القدم، مو الحقيقة كلها. وفي طيف من العوامل اللي تخلينا نتعلق بهالحدث، ولا يمكن لأحد أن يمتلك رؤية كل العوامل. أحيانا واحدنا بيشجع الفريق اللي بيعتقد أنه بيحمل عناصر افتقدها بحياته. يمكن بيحب هاللاعب لأنه بيمتلك ما ينقصه، لا يشعر بتردد مثلا وبسهولة بيحصل على أهدافه، محبوب من الجميع، يمتلك جسد جميل يتمنى لنفسه. يمكن التشجيع بيعيد حالة من التواصل والطمأنينة مع الخال أو الجد أو الوالد، واللي كانت تتغير كل ملامحه الجدية ويصير أقرب إلي ولأخواتي بلحظات الحماس والإثارة اللي بعيشها. يفرح، يزعل، يضحك وغيره من مشاعر مكثفة تظهر خلال ساعتين، بيحرمونا بغير أوقات منها من خلال جديتهم وصرامتهم البلوكية والمقيدة. في ناس بتشجع لأنه يمكن سلطة الأنا الأعلى عندها عالية في الحياة عموما، ودايما بيحرص يكون إنسان محترم جدا، نظيف جدا، ديمقراطي جدا، وبتهمه صورته الاجتماعية عند الآخرين. وكرة القدم هي مكان مثالي للتنفس والهروب من هالرقابة العقلانية الأخروية اللي تخيم دائما فوق راسه، وبتلاقيه بيستمتع بالسب والشتم والعصبية أو ما يسميه إذلال الخصوم وما إلى ذلك. كمشجع ومتابع لكرة القدم بشعر دايما بهالتنافس التافه الشبيه جدا بالتنافس بالحياة اليومية، بالعمل مثلا غير منضبط، واللي بصير بكتير من الأحيان أناني وغير شريف وبيضايق الآخرين ويدفعهم للعزلة أو المواجهات الشاقة. ودايما بعيش السؤال، طيب إذا جزء كبير منه ذكوري بهالشكل ليش بخوض فيه؟ لكن مبدئيا أشجع نفسي دائما على الاستفادة القصوى من هالتجربة ضمن هالمكان أيضا. يمكن المشاركة فيه وتغييره للشكل الذي أتطلع إليه. يمكن شيء ممل لكثير من الناس، لكن أنه نشوف حالنا باللعبة، نحاول نفهم وين حدودنا وين حدود اللاعب أو الفريق اللي عم ننتصر له بكل هالحماس وهالهيجان، تجربة مو قليلة، وبتساعدنا نتعلم شوي شوي نطلع من التصنيف والإطارات. كرة القدم ممكن تعطينا كشوفات تساعدنا نفهم شو ناقصنا. يمكن تعلمنا شجاعة المواجهة، أو تعلمنا نصبر بالحياة لنوصل لنتيجة أو نجاح بنريدهم فعلا. يمكن فعلا بتحقق تواصل علاجي معين لذكرى أو شخص عزيز، وبمرحلة ما ممكن نتعلم بعد التجربة نصير أفضل جواتنا بدون الحاجة لموضوع خارجي نتشبث فيه أساسا لنشعر إننا أفضل. ويمكن هي تجربة ممتعة وبس. بالنهاية ولو ما كنت متابع ومشجع لكرة القدم أو غيرها من الرياضات، ما فيك تنكر إنها وسيلة عالمية عابرة للقارات والجنسيات والحدود والقلوب بدون استئذان. وممكن مع وعي تقدر توصل رسائل نحن بحاجتها، مثل رسائلها الصارخة غير المخطط لها أحيانا ضد الانغلاق مثلا. وفي دايما هاي اللحظات الجميلة اللي بنطلع فيها من حالنا وبنقدر نحس بالآخرين، منواسيهم وقت الخسارة ومنبارك لهم بشجاعة وقت الربح. بالنهاية الربح والخسارة مفاهيم ضيقة وتافهة، لكن أنه نشعر بشعور جميل ومريح مع بعض جميعا يبدو هذا الأصعب والأجدى. كرة القدم فيها شيء كبير من العلاقة مع الذات، مثل ما في علاقة خفية مع الذات بقضايا مثل الوقوع في الحب، مثل الصداقة، مثل الإعجاب الشديد بمغنية أو أغنية، أو مثل الوقوع في الحب في نمط موسيقي معين، أو حتى مثل الهوس بالألعاب، برامج، مجلات، عروض أو مسلسلات معينة. دائما بهالعلاقات في كشف معين للذات غالبا بنتجاهله وما بنفكر فيه. وكرة القدم مثل أغلب هالأمور تمتلك شيء من حقيقتنا، لكنه متواري عننا، ولنشوفه بيتطلب هالشيء نبدأ نفتح عيوننا.